الضربة خاصها. خويا سفيان، كي جاتك الطنجيه؟ برعني. برعني. داكشي يا سلام، مكا خلى واحد. مخ. الله، الطباخ ديالنا. غادي نجربها اول ديالنا مره. الماهر. نجربها لاول مره. مالك؟ اللهم بارك. عندك تكون باردة. غادي تنفرقع. كيما جات ناكلو. حينات همايا. المهم مشينا عند واحد السيد. ولا عطيني تليفونك حتى الاخر لوح ليا AirDrop. صافي ماشي كاين. qualité باقي عندك ديال ديك المره. شوية من عاودين مسحنا طالعين طلع عندي آه. stockage. تنشوف الا طلع كان عندي شي حاجة. stockage هذا. داكشي هذيك اللي لحتي ليا مشات qualité. لا طلع لي stockage. حنا دابا راه دابا حنا سميتو صافي. جوج الحيمات. لا الحيمات ناضي. مشينا عنده قلنا ليه تهلا فينا. الله يتهلا فيك. نديرو الحامضه بعدا الاول. بلاتي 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 هذه لا قطاش. لا نحسنو. ها هي حوايجنا صغيرة. موس قريب. بلاتي بلاتي. شوية الثومه في الوسط، نعاود نزيد شوية الثومه ثاني، كمون، ها هو كمون، نزيد الطريف اللي باقي، سمينه جناه من الدار. الله الله بسم الحيل. دابا غادي نمو كله. ديرو كامل ما عنديش مشكل انا. دابا ما عنديش مشكل. انا ما عنديش مشكل. دابا نزيدو الثومه. شنو هي واحد الحامضه. الردمواجن ما ياك. نحازو عليها شوية العافية. ولا نردموها بزاف النص ديالها صافي. النص ديالها حيت داكشي كلشي غير. نسيت كنجيب شوية الشريحة. صافي صافي ما لقيتش سميتو كنت باغي ورق سيدي موسى انا كلا تعيت. ياك ما قلتش ليا. هاد الطاره كاملين ما فهمت والو ما عندهمش. ما قلتش ليا. والله ما فهمت هاد الطاره كاملين كتمشي عندهم كتلقى كيقول لك ما عنديش. ما قلتش ليا. زويته ديال السراغنه. والله تحية السراغنه. شو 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 حيد فكي على امها. قطع. دابا نديرو الحركة العجيبة. دابا الحركة العجيبة. اسمع اسمع اسمع. قل قل قل. شو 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 ها انت سمحوا لينا. الله الله الله. شم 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 الريحة شم شم. الله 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 الله. دابا الشيف موحى. دابا غنديرو هذا. كاين واحد هاي هاي. دابا حتى الاخر الشيف موحى غتعطينا الوصفات ضروري. ولا خليهم يسولنا في commentaire. حنا راه كنتعلمو صافي. شحال حنا كنتشهاو وكتابت. الفيديوهات باش نقطع. لا عشان نصور. ما بغيتش نحطو غيصيفط عليا بنادم. علاش؟ ديما كاين اللي كيكون لاصق كيقول لك علاش ما ديتينيش. خويا جيت على غفلة. راس. على غفلة. جيت على غفلة صافي. قطع الفيديو. صافي باش نجيب شي لعيبة ندبر شي لعيبة نحسن بها هذا. نسيت ما جبتش شي حاجة باش نخزن. شوف شي لعيبة نزيدها. الله أكبر الله أكبر. غير كتكالي لا خصها تزمطي. لا راه دابا درنا هكا. تحية لمول الفرناتش. يبغى يطيب، مرحبا. شي طيب. طيب قلبه. داها وداها قطع خلاها. ها هي الطنجية كطيبة، كتسمع بشخ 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 بشخ. مرحبا بسي سفيان. الله يحفظك، تحياتي. ها حنايا خضورية، اللهم بارك. ها هي الطنجية، ما عرفناك واش طابت، المهم حيدوها. شد شد هاك، شد شد. بسم الله بسم الله. مسخونه. شعويدات سخونه. قلتها لك اصاحبي، دير هاد الاحتياجات الاولى صافي. خشوم لها في داك الودنين ديالك، هي خشي انت لداخل، ما تشدش ليها بالراس ديال العود، فهمتي؟ ها قرب يدك. داها وداها، الله ما خلاها. ها هي كتسناو فيها، ها هي. عندك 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 عندك، ما صحيحاش ما صحيحاش، حطها في الارض، حطها في الارض يا محمد، محمد الارض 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 الارض، انا غنجي عندك الارض. لا تنحلها، اسف. بسم الله بسم الله بسم الله. الله الله الله، قطع قطع صامت صافي، بقى عندنا ما نديرو. بسم الله. عندك عندك اش باقي كيطيب هادشي؟ هذاك كيطيح، عندك كيطيب. طفسي خليوها هاد شويه. شي الحيبات كيتحمروا معلم. اسمحوا لينا اسمحوا لينا، الله يرحم والدينا، ومرحبا بكل شيء. شو شو شو، واه الحيمات كيولاو، اللهم بارك. تقدر كاين تكون تيشارجات. شنو هي الكاميرا؟ تكون قريبه تيشارج. اسمع 32 قريبه تدير. صافي شوف. طفي طفي، خلي واحد شويه الدار. خلي اللي بغيتي. الدار شنو هو؟ خوادريه. هاد خوادريه قالت لي والو تجيب لي. صافي طفي طفي طفي. الله. خويا سفيان، كي جاتك طنجيه؟ برعني. برعني. داكشي يا سلام، مكا خلا واحد. مخ ناضي. الله يعطيك الصحة خويا السعودي. مرحبا خويا سفيان. خويا السعودي. الله يحفظك. الله يكبر بكم. مرحبا بجميع المشاهدين. انا واحد منهم. شوفوا سمحوا لينا اللي كتوحم راه نديروا لها الطنجيه ديالها. الطنجيه. والله حتى نديروا لها الطنجيه ديالها خاصة. عندنا فران. مرحبا سي سفيان. الله يحفظك، مرحبا بك الجنة. اييه سمعتيني؟ قلت لك ما معولش انايا نضرب على الازايز، كنضرب على بوزروك ملي كطلع الماريه. ضربتي بالصناره؟ لا صاحبي، هو كنقول لك كنت بوديزا وفورشيط ولا معلقه كنضرب على بوزروك. هو كتجبدها باش يغير. كنضرب على بوزروك. هو لقيتيه هو جات الموجه عمرت وهي تطلعوا، ملي ضربت فزعت برجليا، فزعت بعيد. صافي زيت وبقيت كنخبط فيه مع الرجال. هذاك الشيء انا واحد وانا نقلب ليه راسو خويا. حتى انا واحد المرة داكشي اللي درت ليه بقيت كنخبط فيه، قالوا لي الناس قالوا لي ما خصكش تخبطو. بقيت شديت وبقيت كنضرب فيه بالصخر خباط خباط. عاد كنضرب فيه وكنضحك. والله الا مازال واحد الفيديو قديم عندي ما عرفتش علاه. شنو وقع؟ مشيت جبت لهم هذاك الشيء، حطيته لهم فرحه، وغادي بغا نجمع الحطب، بغا نجمع شوية الحطب في حكه في جنب البحر، عود من هنا عود من هنا. تلقى الواقع كنلقى الشرغو قد يدير شي واحد خارجه كتركل في كشكوشه 100% طاحت شي فلوكه ولا خرج الماء ولا بحال هكاك. لا زيدي انت باقا خاص نكملوا بك الفروي. ديش عليهم هذيك شويشه خشيت فيها بحال هكا وشوية، وداز واحد النهار زوين صراحة. كدوز زوينة بصح، اجواء يا سلام. واحد النهار دينا معنا الصناره عاوتاني، وكاين شي واحد السيبيا ضربت على السيبيا داير الطعمه ديالها. تخيل معايا تا طلعتها وكتمرمص زلق ليا السيبيا. كيجبدوها غير الطعم الصناعي. الصناعي هي والكرامة، هي والكرامة. قد ما غلطتي الطعمه قد ما كتلعب على الكبير. حتى ديك الصناعية كيستعملوها بزاف في الكالامار ولا السيبيا، اكثر كيتجبدوا كيصيدوهم في الصناره. بالصناره واحد الفيديو للشو واحد الكالامار كبير ما طلع لك واحد القيط راه قد هكا تقريبا وسط البحر. وسط البحر فلوكه كيجبد ما غادي تقرب عنده ضربو يضرب عليك الحوليه ديالو وهي وقام ضارب. سبحان الله العظيم. واحد الفيديو انا كنت شو ديال الفلوكه، فلوكه كبيرة bateau تقريبا ديال كاين شي فيديوهات ديال البحر واعرين. وصيد واحد الاخطبوط راه تيقديش، كاين اخطبوط راه وحش الصاحبي، راه وحش ما عمرنيش تقريبا في ذاك الوزن في ذاك le poids. لا حيت علاش كاين اعماق ديال البحر، كاين داكشي، ودابا داكشي غادي وكيقل، ما بقاش دابا غادي وكينقار. فين هو دابا راه الحوت دابا فين هو؟ فين هو؟ كانوا في الدرب عندنا كيدوروا ديما. وتا السردي دابا راه واصل 40 درهم الكيلو. رب الله. والله اخويا راه واصل 40 درهم السيمانة كاملة، اكثر من ما صندوق 700 درهم 800 درهم. علاش دابا هادشي؟ ما كاينش الصيد. علاش ما كاينش الصيد؟ البحر طالع، واش شتي البحر كي كان؟ البحر طالع ما كتفهم والو. الصحراء كاع فيها البحر عندهم هادي، ولكن ما فاهم والو. ولا السيمانة تقريبا اغلبية كنشوفهم ما خدامينش، عندهم محلات كاع ما خدامينش، كلشي كامل غالي. السردين 700 درهم 800 درهم. المهدي عيار كيما كيبان ليا مع الصباح كيحط story كيقول لهم راه غالي، مازال اليوم بان لي يخدم وغالي السردين. 40 درهم 40 درهم 30 درهم. والسردين دابا غادي ياخذ صندوق ب 700 درهم، شحال يطيح ليه راه سقط فيه. وعاد زيد الخسائر وزيد وزيد. صعيبة صعيبة راه مساهلاش، كلشي زين. وهداك الشيء اللي كاين هو الصراحة السردين اللي كنا مولفينو، كنترشق لك كلمة جوج درا شوايه شوايه، كدور الدرب اللوراني عويدات شوية. السردين شوايه، parce que ايامات كنجيبو كفته كنديرو مع نخلطو مع البيض ديال الحوت والكالامار وكنطحنو كيجي واعر. كنجيبو هنا كنت كنشوي في البلاصة اللي هي شحال هذا. مؤخرا وليت قليل، مابقاش كنرتاح، مابقاش بحال دابا السردين ملي كنقول خدام شي كنت خدام طلع لك في راسك، طلع لي في راسي. كيطلع ماشي كيولي بالك الحوايج الابيض، كيولي بالك السردينه. تبغي تلعب كبير. والله ما كذب عليك. شوف ملي كنكون خدام اخويا كاينه الحوت الابيض. والله بصح هذاك الشيء اللي كاين. ملي مازال السردينه تشهيته ولا شنو هو نديرو، ولكن ما نجيبوش السردين. غير هو عاوتاني راه النسبة ديال الاوميغا 3 طالعه فيه بزاف. هذيك راه كيقولوها، ولكن الاوميغا 3 شنو اللي طالع فيها بزاف؟ كابايلا ولا مع الشرك؟ كابايلا. كابايلا وحده فيهم كابايلا. لا كابايلا اللي واعر، كابايلا راه اوميغا 3 احسن حوت هو كابايلا. الا ما عندكش مناعة ضربك. اللي عنده المناعة قليله كتحس هي قاصحة مجهده. واحد الايامات كنت مشيت دفعت لشي واحد الادارة كاينه في المدينة، واحد سينماريه، دفعت لهم بحال ال CV وكذا وصافي ما كاين ما يدار، قلت ندوز للمرسى. دزت للمرسى كيبان لي بنادم شاد صناره على السبيب والصناره اللي تحت وكيلوح. كيجيو كابايلا. كاين واحد الصاكه تما على الدخلة ديال المرسى، كيشريو من عند ديك الصناره ب6 دراهم. قلت علاش انا ما نجرب الحظ ديالي؟ جربتيها تما تعلمتي؟ مشيت جربتها، تقريبا نقول هذيك هي اول زعما اول نهار غادي نصيد فيه في حياتي. عرفتي شنو هي باش تلوح الطعم وتسنى ويكون عندك هذاك الصبر، وفي الاخر طلع شي حاجه، عرفتي راه واحد الاحساس راه لا يوصف اصاحبي. لا هو راه ضربت تقريبا شي شنو غيوقع ملي ضربت تقريبا بحال هكاك شي كيلو كيلو لارو بحال هكاك ديال الكابايله. عرفتي شي كابايله كابايله يا كابايله شبعانه مازوت شبعانه. كتكون فيها مازوت بزاف. كيكون الكبليك تما. هي ولا البوريه تما. البوري. البوري فيه جوج انواع ياك؟ لا، كاين البوري بوحدو والذهبيه بوحدها. الذهبيه. البوري اللحم ديالو احمر، الذهبية اللحم ديالو ابيض. شنو غيوقع؟ تم جاية فلوكه جاية داخله. جاي فلوكه جاية داخله، كيبان لي بنادم شاري الميكات وكيلوح الدراري تما. دابا ملي كيطلع الصناداق وكلشي كيبقى في la câble تحت، كيخليو الدراري شي لعيبات ديالو. الكوفيطه. كيبان لي بنادم كيلوح، اواه شتي كيفاش ال plan شنو. وانا نمشي نشري ثلاثة الميكات، الاولى ما صدقاتش، الثانية ويقول لي شوف، قال لي اصبر غنعمر. والله تعمر لي ميكا قسما بالله. فابور. فابور قسما بالله ما شفاش حتى شي كيلو. الحوت موجود. والله ما نكذب، وجيت للدار ما تنساش ليا صح، والله ما تنساش. جيت للدار والله تصوبت لاطا وحسبت 24 حوته، لاطا بصيله مطيشه لحشم فوق منا كمون حكيت شوية الزعتر ونخشيها في الفران، ضربت راسي قسما بالله. كان الخير كان الخير. كان الخير. ترى دابا هادشي والله لا عطاك تا نص كيلو. بصح لا ما يعطيكش. ما بقاش دابا داكشي اللي كتعرف، هذاك الشيء علاش غادي داكشي مقارط. غادي كينقص سبحان الله العظيم. كان داكشي موجود. واش ولا التصدير واش شي حاجة بحال هذا الشيء قل. ولكن الاسباب. قل ولا عليه الضغط بزاف ويقل.